أن عبد الله بن عمرو حكى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل عليكم من هذا الباب رجل من أهل الجنة. فدخل رجل قد جعل نعله تحت إبطه فصلى ركعتين ثم جلس في طرف الحلقة، ثم لما كان اليوم الثاني فعل مثل ذلك، ثم في اليوم الثالث مثل ذلك. فأتى عبد الله بن عمرو بن العاص ذلك الرجل وقال: يا عم، إن بيني وبين أبي خصوما وإني أريد أن أبيت عندك. فبات عنده. فلما أصبح قال: إنه ليس بيني وبين أبي شيء، ولكني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول 3 مرات ذلك القول، وأردت أن أنظر ما الذي تعمله لتستحق دخول الجنة. فقال: إنه ما رأيت، فليس من كثير صلاة ولا صيام، وإنما لا أبيت وفي قلبي غل على أحد. فقال عبد الله بن عمرو: ذاك ما لا نستطيع. وقوله هذا ما لا نستطيعه أي على سبيل الكمال، إذ الناس يتفاوتون وأنتم تعلمون أن أفعال القلوب تتفاوت، فما كان على سبيل الكمال هذا الذي يكون صعبا. وأما النسبي فلا شك أنه ممكن، وذلك بالتغافل وبالدعاء لمن ظلمك وبالاستغفار له